السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض شال او سكارف مثلث. الغرزة سهلة وبسيطة وبتنجز معاكي في الشغل زي اغلب الغرز اللي احنا بنشتغلها على القناة. معايا الخيط اللي انا هشتغل بيه ومعايا مقاس ابرة مناسب للخيط بتاعي. اول حاجة معايا طرف الخيط وهعمل عقدة البداية وهشتغل 5 سلاسل 2 3 4 5 وهقفلهم على بعض بمنزلقة في اول غرزة. ادخل في اول غرزة كده وهقفل بمنزلقة كده، اتكونت معايا دايرة اهي. بعد كده هاخد ارتفاع 3 سلاسل، والارتفاع في القطعة اللي احنا هنشتغلها بنحسبه عمود. تمام، يعني ال3 سلاسل دول انا بحسبهم ارتفاع واول عمود. بعد كده هلف الخيط وهاجي جوه الدايرة وهشتغل جنب الارتفاع 3 عمود بلفة 2 والعمود رقم 3. تمام كده معايا 3 عمود وارتفاع. بعد كده بشتغل 3 سلاسل 1 2 3، بلف الخيط برجع جوه الدايرة تاني وبشتغل 4 عمود بلفة، لان زي ما انا قلت لكم انا هنا بحسب الارتفاع عمود، فهنا في الجنب ده معايا 4 يبقى لازم اشتغل في الجنب التاني 4 زيهم 2 3 والعمود الرابع. ده السطر الاول. تمام اهو. بعد كده باخد ارتفاع 3 سلاسل بلف الشغل بتاعي. تمام، ده السطر التاني. باجي في اول غرزة جنب الارتفاع في نفس المكان اللي انا طالعة منه بالارتفاع وبشتغل 2 عمود في نفس المكان، يعني مجموع العواميد معايا في الغرزة دي بيكون 3 ارتفاع و2 عمود. تمام، بعد كده كل غرزة هتقابلني هشتغل فوقيها عمود زيها اهو، اللي بعدها كمان والغرزة اللي بعدها. كل الغرز اللي هتقابلني عمود هشتغل فوقيها عمود. بعد كده هيقابلني الفراغ اللي بتكونه ال3 سلاسل دول، دي المنطقة اللي في النص السكارف او الشال اللي انا بعمل فيها تزايد. باجي فيها وبشتغل 2 عمود في نفس المكان، وبعد كده باخد 3 سلاسل. بعد كده بلف الخيط وباجي في نفس الفراغ مكان ال2 عمود دول بشتغل جنبهم 2 عمود كمان. انا بشتغل جوه المكان الفاضي اللي بتكونه السلاسل، مش بشتغل في السلاسل نفسها. بعد كده كل عمود هيقابلني هشتغل فوقيه عمود زيه. واخر حاجة بتقابلني الارتفاع اللي في السطر اللي قبله اللي انا بحسبه غرزة. باجي في الارتفاع ده وبشتغل في الغرزة رقم 3 او السلسلة رقم 3 او بدخل فيها بالراحة كده وبشتغل 3 عمود في نفس المكان، او بحاول اوسع لنفسي كده العمود التاني والعمود رقم 3. ده التزايد التاني بتاعي، يعني بعمل تزايد في بداية المثلث وبعمل تزايد في النص اللي هو الزاوية اللي في النص بتاعة المثلث، وبعمل تزايد في نهاية السطر. ده السطر التاني. بعد كده باخد 3 سلسلة ارتفاع بداية السطر التالت وبلف الشغل. بلف الخيط على الإبرة في نفس مكان الارتفاع زي ما احنا متعودين، باجي في نفس المكان وبشتغل 2 عمود جنب الارتفاع. بعد كده بلف الخيط على طول وبعدي غرزة التانية وباجي في الغرزة رقم 3 بشتغل 2 عمود في نفس المكان في نفس الغرزة، وبعدين 2 سلسلة وبرجع في نفس الغرزة تاني بشتغل 2 عمود كمان. ادي عمود، ادي العمود رقم 2، يعني تقريبا اشتغلت صدفة في نفس الغرزة. بعد كده بلف الخيط على طول وبعدي غرزة 2 3 اهي وبشتغل نفس الصدفة دي تاني اللي هي 2 عمود و2 سلسلة، وفي نفس المكان برجع اشتغل 2 عمود كمان. بيتبقى معايا غرزة واحدة قبل المكان بتاع التزايد بتخطاها ما بشتغلش فيها وبلف الخيط على طول وباجي وبشتغل التزايد بتاعي اللي انا متعودة عليه من اول سطر. 2 عمود و3 سلاسل
1 2 3 وبرجع في نفس المكان بشتغل 2 عمود كمان. لازم كمان تعرفي ان في الشال المثلث اللي بنشتغله بالطريقه دي الجنب الاول لازم يكون بالظبط زي الجنب التاني، كانه مرايه بالظبط، انت بتعكسي. تمام، اللي اشتغلتيه هنا بتعكسيه في الجنب التاني. بعد ما اشتغلت التزايد بتاعي بلف الخيط. هنا قبل ما اشتغل التزايد كنت سايبه غرزه فاضيه، هنا هسيب غرزه فاضيه وهاجي على الغرزه التانيه وهشتغل الصدفه بتاعتي اللي هي 2 عمود في نفس الغرزة و2 سلسلة، وفي نفس الغرزة تاني هرجع اشتغل 2 عمود كمان، نفس العدد اللي اشتغلناه في الجنب الاولاني. هلف الخيط على طول وهعدي غرزة التانية وهاجي في التالتة وهشتغل صدفة 2 عمود و2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود كمان. بعد كده بيقابلني غرزة 2 والغرزة رقم 3 هي الارتفاع. بلف الخيط وبشتغل فيه زي بداية السطر بالظبط، اللي هو 3 عمود بلفة في السلسلة رقم 3. اهو باجي في السلسلة التالتة اهي، بدخل وبشتغل 3 عواميد 2 3 كده. السطر التالت خلص معايا اهو الشكل بقى كده. السطر الرابع بقى بناخد 3 سلاسل ارتفاع وبنلف الشغل، بلف الخيط وباجي في نفس مكان الارتفاع وبشتغل عمود واحد. تمام، بعد كده باخد 2 سلسلة وباجي هنا، انا معايا كان في بداية السطر 3 عمود او ارتفاع و2 عمود، باجي هنا بجيب الارتفاع وعمود جنبه وباجي في النص هنا. شايفين المكان اللي هو بين الارتفاع وعمود والعمود اللي بعده، مش في غرزة معينة، لا انا باجي بين العمودين وبدخل بعد ال2 سلسلة وبشتغل 2 عمود كمان كأنها صدفة. تمام، خلاص دي بداية السطر بتاعي. بصوا بعد كده بلف الخيط على طول، بيقابلني بعد كده 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، المكان اللي بتكونوا ال2 سلسلة دول اللي هم في نص الصدفة، بلف الخيط وباجي فيهم وبشتغل صدفة كمان، يعني فوق الصدفة صدفة زيها بس في الفراغ اللي بتكونوا ال2 سلسلة دول. 2 عمود 2 سلسلة و2 عمود كمان في نفس المكان. تمام، بلف الخيط وباجي على الصدفة اللي بعدها، بيكون المكان واضح بالنسبة لك اهو. 2 عمود وسلسلتين، في السلسلتين دول باجي في الفراغ وبشتغل صدفة جديدة 2 عمود و2 سلسلة، وفي نفس المكان برجع اشتغل 2 عمود كمان. تمام اهو. بعد كده بيقابلني المكان بتاع التزايد اللي هو 2 عمود و3 سلاسل و2 عمود، باجي في المكان ده وبشتغل صدفتين. هنشوف ازاي. او بعد الصدفة الاخيرة بلف الخيط على طول، باجي في مكان التزايد بتاعي. طبعا لو انت هتتلخبطي في السطر ده ممكن تعلميه عشان ما تتلخبطيش. بلف الخيط باجي في ال3 سلاسل دول وبشتغل 2 عمود سلسلتين، برجع اشتغل 2 عمود، بكرر بقى لحد 4 مجموعات وسلسلتين، وبرجع في نفس المكان. بصوا بشتغل 2 عمود كمان اهو. لازم المكان ده يكون فيه تزايد عشان يلف معايا بسهولة. 2 سلسلة وبشتغل 2 عمود كمان، يعني اشتغلت 4 مرات 2 عمود وبين كل 2 واللي بعدهم في سلسلتين. بصوا بالشكل ده، شايفين؟ بعد كده خلاص بلف الخيط على طول. الفرق بين الصدفة واللي بعدها ما باخدش سلاسل، انا باخد سلاسل في نص الصدفات بس اهو. بعد ال2 عمود الاخرانيين بلف الخيط على طول، باجي في نص الصدفة اهو اللي هي بعد كده وبشتغل صدفة جديدة، عمودين سلسلتين وعمودين. تمام، بنقل على اللي بعدها. ده السطر الرابع يا بنات. بنقل على الصدفة اللي بعدها في النص، باجي وبشتغل صدفة جديدة، عمودين وسلسلتين
وعمودين في نفس المكان. تمام. وصلنا بقى لنهاية السطر. هننهي السطر الرابع ازاي؟ بلف الخيط، بصوا بيقابلني هنا عمودين وبعدين الارتفاع، بعدي العمود الاولاني اهو، وباجي بينهم بالظبط، بين العمود الاولاني واللي بعده في نهاية السطر بدخل في النص مش في غرز، بشتغل عمودين زي بداية السطر بالظبط، وبعد كده سلسلتين، وبشتغل عمود واحد، والعمود التاني من الصدفة بشتغله في السلسلة التالتة من الارتفاع، عشان طبعا حرف الشال او السكارف يكون متساوي. تمام اهو صدفة، لكن انا اشتغلت عمود منها في الارتفاع. بصوا تمام اهو، ده الجزء اللي انا اشتغلته. بنكمل بقى السطر الخامس. طبعا زي ما احنا متعودين في الشغل بتاعنا، الغرز ما بتظهرش غير بعد ما بتشتغلي وبتكبري القطعة بتاعتك، بتلاقي شكل الغرزة طبعا وتكوينها ظهر معاكي. السطر الخامس باخد ارتفاع 1 2 3، وبلف الشغل بتاعي وباجي جنب الارتفاع في نفس المكان اللي انا طالعة منه بالارتفاع. ده السطر الخامس اهو، بطلع ب2 عمود كمان في نفس المكان، في نفس الغرزة الاولانية اللي انا طلعت منها بالارتفاع. بعد كده باخد 2 سلسلة، بلف الخيط وبتقابلني ال2 سلسلة اللي انا كنت اخداهم هم اللي هم يعتبر في نص الصدفة الاخيرة. باجي هنا وبشتغل غرزة باف. طبعا غرزة الباف ممكن تتكون معاكي من 3 لفات، 4 لفات، او حتى 5 لفات. اللي بيحدد العدد اللفات هو سمك الخيط اللي انت شغالة بيه. لو انت شغالة بخيط رفيع بتلفي عدد لفات اكتر، لو انت شغالة بخيط سميك ممكن تقللي عدد اللفات بتاعتك. انا الخيط بتاعي يعتبر خيط وسط، انا هلف الخيط 4 مرات. باجي في السلسلتين اللي في نص الصدفة الأولانية، يعني كل سلسلتين هيقابلوني هشتغل فيهم غرزة باف اهو. بلف الخيط على الإبرة لفة، بنزل في مكان السلسلتين بسحب الخيط وبريحه كده، كمان لفة، كمان لفة، واللفة الرابعة كده 4 لفات. بصوا بطلع من عدد اللفات اللي على الإبرة كلهم ما عدا الحلقة الأخيرة اللي كانت موجودة على الإبرة. شايفين اهو بقى معايا كده حلقتين بطلع منهم، وباخد سلسلة 2 3. بصوا الشكل بقى كده. بلف الخيط مرة كمان، باجي على الصدفة اللي عليها الدور بدخل فيها، بسحب الخيط من النص كده وبريحه بالشكل ده. برجع ألف مرة تانية وبسحب الخيط، برجع ألف مرة تالتة بسحب الخيط، مرة رابعة اهو معايا اللفات على الإبرة كلهم، بطلع منهم كلهم مرة واحدة ما عدا الحلقة الأساسية اللي على الإبرة، وبطلع منها من الحلقتين كده وباخد 1 2 3. ارجع تاني الصدفة اللي بعد كده بدخل فيها واسحب الخيط كمان مرة 3 4 لفات اهي، بطلع منهم، بطلع من الحلقتين وباخد 3 سلاسل. بعد ال3 سلاسل دول وصلت المكان التزايد اللي هما ال4 مجموعات اللي هما عمودين 3 سلاسل، عمودين 3 سلاسل لحد 4 مرات اهو. مكان التزايد واضح معايا، 3 سلاسل. هلف الخيط وهاجي في اول فراغ بتكونه ال3 سلاسل، هسحب الخيط مرة كمان، تالتة، الرابعة. دي اول غرزة هسحب الخيط وهطلع من الحلقتين 3 سلاسل. تمام 1 2 3. بيقابلني بقى المكان اللي في النص اللي هو التزايد، اللي هو 2 عمود 3 سلاسل 2 عمود و2 عمود 3 سلاسل 2 عمود هنا في النص اهو. المكان واضح معايا اهو. باجي فيه وبشتغل 2 باف، 2 3 4. بطلع من الخيط او من اللفات وبقى حلقتين بطلع منهم وباخد 3 سلاسل، وعشان هنا في تزايد برجع وبشتغل غرزة باف في نفس المكان او يعني غرزتين في نفس المكان اللي في النص ده. 2 3 4 دول 4 لفات بطلع منهم مرة واحدة كده، وبطلع من الحلقتين وباخد 3 سلاسل بالشكل ده
بعد كده كل فراغ هيقابلني هشتغل فيه غرزة بف زي ما انا ماشية، ما عدا طبعا زي ما قلنا المكان اللي في النص ده اللي اشتغلت فيه غرزتين عشان ده المكان بتاع التزايد. بلف الخيط اهو، كل فراغ بيقابلني بتكونه السلاسل بتاعتي بشتغل فيه غرزة بف 3 4، بطلع منهم ومن الحلقتين وباخد 3 سلاسل، بنقل على اللي بعده تانية تالتة رابعة، بطلع منهم كلهم مرة واحدة وبطلع من الحلقتين باخد 3 سلاسل كمان مرة. الغرزة اللي بعدها 1 2 3 4، بطلع منهم حلقتين على الإبرة اهم، بطلع من الاتنين وباخد 3 سلاسل 1 2 3. بيقابلني بقى آخر غرزة، بصوا اللي أنا كنت شغلاها 2 عمود وسلسلتين وعمود في الارتفاع اللي انا قفلت بيه السطر. باجي برضو في النص في الفراغ اللي بتكونه ال2 سلسله وبشتغل غرزه بف 2 3 4 تمام، وبطلع من الحلقتين اللي على الابره. وعشان دي اخر غرزه بف باخد بعديها 2 سلسله بس زي بدايه السطر. بلف الخيط بيقابلني عمود واحد وبعدين الارتفاع، باجي في السلسله الثالثه وبقفل السطر بتاعي ب3 غرز عمود بلفه في نفس المكان اللي هو السلسله الثالثه 1 2 3. خلاص كده قفلت السطر ب3 عمود بالشكل بقى كده اهو. بعد كده السطر اللي جاي هيكون كله بغرزة العمود بلفة، هاخد ارتفاع 3 سلاسل وهلف القطعة بتاعتي وهاجي في نفس المكان اللي انا طلعت منه بالارتفاع زي السطور اللي انا اشتغلتها في البداية. باجي في اول غرزة وبشتغل جنب الارتفاع 2 عمود، وبعدين الغرزتين اللي بعد كده فوق كل غرزة عمود تمام. بعد كده بيقابلني ال2 سلسلة اللي انا كنت اخداهم قبل نهاية السطر، باجي في الفراغ وبشتغل 2 زيهم عشان هما سلسلتين فانا بشتغل غرزتين 2. بعد كده غرزة البف فوقيها بالظبط اهي بشتغل غرزة عمود بلفة. ال3 سلاسل اللي هيقابلوني بعد كده في الفراغ باجي وبشتغل 3 عمود، يعني بشتغل عدد السلاسل بس بشتغلها عواميد. فوق السلسلتين بشتغل عمودين، فوق ال3 سلاسل بشتغل 3 سلاسل تمام اهو. فوق غرزة البف بشتغل عمود وهكذا لحد ما اوصل لمكان التزايد. وصلت كده لمكان التزايد اهو، دي اخر غرزة بف قبل التزايد اشتغلت فوقيها عمود. باجي في النص هنا في ال3 سلاسل اللي بين غرزتين البف اللي في نفس المكان دول بشتغل عمودين في نفس المكان و3 سلاسل 2 3 وبرجع بشتغل عمودين كمان 1 2. بعد كده كل غرزة بف بتقابلني بشتغل فوقيها غرزة، كل 3 سلاسل بيقابلوني بشتغل فوقيهم 3 سلاسل لحد ما اوصل لنهاية السطر. وصلت كده لنهاية سطر العواميد خلاص. دي اخر فراغ اشتغلت فيه كان 2 سلسلة اشتغلت فيه 2 غرزة عمود. الف الخيط وكل عمود هيقابلني هشتغل فيه عمود ومعايا عمودين وارتفاع، هشتغل عمود فوق العمود واللي بعده كمان اهو. بعد كده الارتفاع بتاعي هشتغل فيه التزايد بتاعي اللي انا بعمله في بداية كل سطر ونهاية كل سطر اللي هو في نفس المكان في السلسلة الثالثة بشتغل 3 عمود بلفة. حاولي تدخلي تحت 2 سلسلة عشان المكان ما يوسعش معاكي قوي تمام. بعد كده بيقابلني الارتفاع وزي ما احنا متعودين التزايد في بداية السطر وفي نهايته بنشتغل في السلسلة الثالثة 3 عمود في نفس المكان لان احنا بادئين بارتفاع و2 عمود فلازم ننهي ب3 عمود. ادي اول عمود في السلسلة الثالثة في نفس المكان، عمود تاني وفي نفس المكان العمود الثالث تمام. بعد كده السطر السابع ده السطر السادس. بعد كده السطر السابع باخد ارتفاع 3 سلاسل بلف الشغل بتاعي. والسطر اللي جاي اللي بيكون فوق سطر العواميد بيكون سطر كله صدفات والارتفاع اهو. باجي في نفس المكان وبشتغل 2 عمود بداية السطر بتاعي
وبعد كده بلف الخيط وبعدي من تحت السلسلة التانية وباجي على التالتة وبشتغل الصدفة بتاعتي اللي هي بتتكون من 2 عمود و2 سلسلة. وبعد كده بعد السلسلتين هاخد في نفس المكان 2 عمود كمان، وهي اول صدفة بس اللي بكون سايبة قبلها فراغ 2 غرزتين من تحت يعني. بعد كده بسيب 3. خلاص الصدفة الاولانية اهي، بلف الخيط بعدي غرزة 2 3 وباجي في الرابعة اول صدفة سبت غرزة 2 وجيت في التالتة، لا هنا بسيب غرزة 2 3 وباجي في الغرزة الرابعة وبشتغل الصدفة. تمام. خلاص احنا بقى هنكرر بعد كده بنفس الطريقة، هو الجزء الاولاني اللي اشتغلناه مع بعض، بعد كده التكرار هيكون بنفس الطريقة. 2 سلسلة باجي في نفس المكان وبشتغل 2 سلسلة. تمام. وبكمل بنفس الطريقة لحد مكان التزايد، بسيب 3 غرز وباجي في الرابعة بشتغل صدفة، بنقل على طول وبسيب 3 غرز وباجي في الغرزة الرابعة وبشتغل صدفة لحد ما اوصل لمكان التزايد بتاعي. وصلت المكان التزايد بتاعي وباقي قبله غرزتين اهو كده العدد مظبوط معايا، يعني اخر صدفة بعديها 2 عمود. بلف الخيط وباجي بقى على الثلاث سلاسل اللي بيكونوا لي الفراغ بتاع التزايد ده وبشتغل فيه صدفة واحدة بس اللي هي عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. بعد كده الجنب التاني بيكون بالظبط مراية للجنب الاولاني، يعني كان فيه 2 عمود قبل الصدفة اللي بعد التزايد، هسيب هنا 2 عمود اهو، هاجي في التالتة وهشتغل صدفة بنفس الطريقة اهو. نحاول نظبط الجنبين زي بعض بالظبط. 2 سلسلة في نفس المكان، بكمل باقي الصدفة 2 عمود التانيين. تمام. وبرجع تاني بكمل اهو، بسيب غرزة 2 3 وباجي في الرابعة بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها باقي السطر اهو، صدفة لحد نهاية السطر اهو، صدفة بعد ال2 عمود سوري، بنعمل 2 سلسلة وبنكمل 2 عمود كمان. تمام. بعد كده لف الخيط غرزة 2 3 وبنيجي في الرابعة. تمام كده العدد مظبوط معايا جدا، لان زي ما انا بدأت السطر وعديت قبل الصدفة الاولانية غرزتين، اتبقى معايا قبل الغرزة الاخيرة برضو غرزتين، كده العدد مظبوط معايا. بلف الخيط وبعدي الغرزتين دول وباجي على الارتفاع في السلسلة رقم 3 وبشتغل زي ما احنا متعودين 3 عمود. تمام. السلسلة التالتة 3 عمود جنب بعض، كده السطر خلص معايا، ده السطر السابع. تمام. تمام كده خلاص. السطر رقم 8 بيكون تكرار للسطر رقم 7 اللي هو هشتغله برضو صدفات، يعني فوق كل صدفة هشتغل صدفة زيها لكن بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الصدفة قبل كده. هاخد ارتفاع 3 سلاسل، ده السطر الثامن. هلف الشغل بتاعي، هاجي في نفس المكان وهشتغل عمود واحد جنب الارتفاع وبعدين هاخد 2 سلسلة، هلف الخيط او هعدي الارتفاع واول عمود وهاجي في النص هنا وهشتغل 2 عمود باقي الصدفة بتوعي كأني بادئه السطر بصدفة. تمام. بصوا بالطريقة دي. بعد كده كل صدفة هتقابلني هشتغل فوقيها صدفة لحد ما اوصل لمكان التزايد. وصلت كده لمكان التزايد في السطر التاني من الصدفات. تمام. بصوا هنشتغلوا ازاي. اول سطر عملنا في مكان التزايد صدفة واحدة، السطر التاني هنشتغل 4 مجموعات، كل مجموعة بتتكون من 2 عمود، بين كل 2 عمود هنشتغل سلسلتين. هنشوف ازاي اهو مكان التزايد اهو، هنيجي هنا وهنشتغل صدفتين يعني 2 عمود والسلسلتين و2 عمود سلسلتين. تمام. 2 عمود كمان لتالت مرة، وسلسلتين، وللمرة الرابعة 2 عمود ومش هناخد بعديهم اي سلاسل. تمام اهو، يعني اشتغلنا 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلتين 2 عمود سلسلتين 2 عمود
4 مرات كررنا الاتنين عمود، وبين كل عمودين والتانيين اخدنا سلسلتين. بعد كده خلاص مش هناخد سلاسل، هنروح على الصدفة اللي بعد كده وهنشتغل صدفة، يعني مكان التزايد بس هو اللي بنشتغله بالطريقة دي. بنشتغل صدفة بقى عادية فوق كل صدفة بتقابلني لحد نهاية السطر. وصلت كده لنهاية السطر التاني من سطر الصدفات. خلاص دي اخر صدفة اشتغلتها، وبنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها بداية السطر. انا معايا في نهاية السطر 2 عمود وارتفاع، بعدي اول عمود باجي هنا في النص كده وبشتغل 2 عمود بين العمود واللي بعده في النص كده، مش في غرزة يعني. وبعد كده باخد 2 سلسلة، والعمود اللي بيقابلني بشتغل فوقيه عمود اهو، تمام. بعد كده بيقابلني الارتفاع بشتغل فيه عمود، تمام. يعني لازم يتكون معايا صدفة في بداية السطر وصدفة في نهايته، تمام. بصوا ده شكل الغرزة بتاعتي. خلاص ده السطر الثامن. السطر التاسع بنكرر سطر الباف اهو، بناخد ارتفاع 3 سلاسل، تمام، وبنلف الشغل بتاعنا، وفي نفس المكان اللي طلعنا منه بالارتفاع بنيجي وبنشتغل غرزتين كمان جنب الارتفاع. وبعد الغرزتين بناخد 2 سلسلة، بنلف الخيط وبنيجي على الفراغ اللي بتكونه السلسلتين اللي في اول صدفة في النص كده، وبنشتغل غرزة باف. بنكرر سطر الباف بالظبط زي ما اشتغلناه قبل كده، 4 لفات. بنطلع من اللفات كلها، معايا حلقتين بطلع منهم وباخد 3 سلاسل، تمام. بنقل على الصدفة اللي بعدها بشتغل في النص غرزة باف، 2 3 4 بطلع منهم ما عدا الحلقة اللي على الإبرة، بطلع من الاتنين وباخد 3 سلاسل لحد مكان التزايد اهو، 1 2 كده 3 سلاسل، تمام. هوصل لمكان التزايد وهرجع لكم نعمل التزايد مع بعض. وصلت بغرز الباف لمكان التزايد اللي في النص، تمام. بيقابلني بعد كده الفراغات اللي بتكونها السلاسل اللي بين كل عمودين. باجي بين كل عمودين وبلف الخيط وباجي هنا كده اهو في الفراغ ده وبشتغل غرزة باف 4 اهو. بطلع من الحلقات كلها مرة واحدة، وببقي حلقتين بطلع منهم وباخد 3 سلاسل، 3 السلاسل اللي بعدها 3 4، تمام اهو. التزايد بتاعي بقى باجي هنا في النص اهو بشتغل غرزتين باف في نفس المكان، هو ده التزايد بتاعي، تمام. 2 3 4 1 2 3 بين كل باف والتانية 3 غرز. وبكمل بقى كل فراغ بيقابلني بيتكون من سلاسل بشتغل فيه غرزة باف لحد نهاية السطر. وصلت لنهاية سطر الباف، وبعد اخر غرزة باخد 2 سلسلة وبلف الخيط، بعدي غرزة وباجي في الارتفاع في السلسلة التالتة وباجي فيها وبشتغل 3 غرز او 3 عمود بلفة اللي هو التزايد بتاعي اللي بيكون في الاطراف. كده سطر الباف خلص معايا. السطر اللي جاي هنكرر سطر العواميد وبناخد ارتفاع 3 سلاسل وبنلف الشغل. كل غرزة بتقابلني اهو في نفس المكان في بداية السطر التزايد بتاعي. هنشتغل الاول جنب الارتفاع 2 عمود بلفة، هنلف الخيط. كل غرزة هتقابلني هشتغل فوقيها غرزة زيها، وكل عدد سلاسل هيقابلني هشتغل فوقيه نفس العدد عواميد. يعني قابلني 2 سلسلة في الفراغ هشتغل 2 عمود، وطبيعي فوق كل غرزة باف هشتغل غرزة عمود فوقيها اهي. كل غرزة باف هتقابلني هشتغل غرزة عمود، كل 3 سلاسل هشتغل فوقيهم 3 عواميد، تمام. وهكذا لحد نهاية السطر. طبعا باجي في التزايد في المنطقة دي وبشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود وبكمل شغل بنفس الطريقة لحد نهاية السطر. انا هشتغل وهكرر السطور بتاعتي وهكبر المثلث وهرجع لكم. دي شكل الغرزة بتاعتي بعد ما كبرت المثلث شوية زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا وكمان انسيابية. انا بفضل بعد ما اشتغلت الغرزة دي ان انا اشتغل الغرزة بخيط مش سميك
يعني خيط شوية سمك الكوتون جولد، ممكن سمك ازيد شوية، ممكن نوصل للسمك المتوسط. سمك اكتر من كده شكل الغرزة هيتغير معانا، وكمان مش هيكون شكلها لذيذ. تمام، يعني الغرزة دي في الخيوط اللي هي رفيعة شوية زي الكوتون جولد، او سمكها من الخيوط الشتوي زي الهيمالايا او زي برنسيس سوفتي، هيكون الشغل ممتاز جدا. الغرزة بتاعتنا بتتكون من تكرار 4 سطور. سطر بنشتغله بغرزة العمود بلفة، وسطرين بغرزة الصدفة بنكررهم ورا بعض، والسطر الثالث بغرزة البف بنفس التزايد ونفس بدايات السطر ونهايته اللي شفناها واحنا شغالين. طبعا كل سطر هكتب لكم عليه الرقم بتاعه علشان تمشوا معايا بالترتيب. تمام، اهو ده شكلها من قريب. بصوا طاري ازاي وانسيابي، هيكون في اللبس ممتاز جدا اهو. بتنهي الشغل بنفس الطريقة دي، لو انت هتعمليه سكارف او شال بتنهيه بنفس الطريقة، وبتشتغلي على الحرف بتاعه من هنا بغرزة الحشو او باي غرزة، ممكن تكمليها بغرزة الصدفة، هيكون شكله ممتاز جدا. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم. هستنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي لسه بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.